حتى يونيو اللي فات ده، في يونيو اللي فات 2012 لمده سنه ونص اشتغلت فيها الحقيقه شغل مهني، وكنت واقف مع الثوره والثوار حتى بعد ما تنحى المخلوع رئيس المخلوع حسني مبارك. وقفنا في ضد تجاوزات المجلس العسكري. كل الموضوعات الثقافيه بتاعتي كانت مهتمه بان انا اكشف جرائم المجلس العسكري وجرائم مشير طنطاوي اللي عملها في محمد محمود وفي مجلس الوزراء. كان ليا موضوع نشرته من يعني موضوعات بعتذر جدا، فكره ان انا اكتشفت ان مشير طنطاوي استخدم اسلحه كيماويه في محمد محمود لقتل اكثر من 1004 شهيد. نشرت هذا الموضوع في جريده الوفد الاسبوعي، ونشرت كمان في وفد الوفد مع فيديو مصور يثبت كلامي. الحقيقه بعد هذا الفيديو المجلس الادمن صفحه ادمن المجلس على القوات المسلحه طلعت بيان ضدي، وقالت فيها ان المجلس العسكري يعني بيهددني بمحاكمتي وهكذا. البيان ده لما وصل للسيد البدوي رئيس حزب الوفد طبعا حس ان انا بقيت عبء على الجرنان، لان انا ضد المجلس العسكري وان واقف مع الثوره والثوار في الوقت اللي فيه السيد البدوي بالتاكيد بيعمل تحالفات مع المجلس العسكري وصفقات سياسيه. فبالتالي بعت لرئيس التحرير السيد البدوي، وكلم رئيس التحرير وقتها اللي هو رئيس التحرير كان اسمه سيد ابو عاطي، رئيس التحرير المقال من جريده الوفد الاسبوعي، وقال لي فيه بالحرف الواحد رئيس التحرير ان البيان اللي طلع لك ده يعني يؤكد ان المجلس العسكري حتى خدناه وجهز شنطه اعتقالك قريب، وان سياستك بتختلف عن سياستنا في حزب الوفد، يعني فيما معناه ان حزب الوفد يعني مش عاوز يخش في معارك او صدام مع المجلس العسكري وهكذا. احيانا قلت له ان انا لما تحدثت باسمي انا او باسم حسين السويفي واسم الثوار، وكنت عايز اقف واكشف تجاوزات المجلس العسكري، قال لي راعي ان انت برضه في جريده الوفد اللي هي اصلا منضمه لحزب الوفد. قلت له انا مش عضو في حزب الوفد اصلا، انا صحفي مصري مهني امارس المهنه لكشف الحقائق للناس، مش بشتغل لحساب احزاب ولا لاشخاص خالص، انا بقف مع الحق ايا كان. على اي حال من وقتها ابتدى التعنت وابتدى الاقصاء من اداره التحرير معايا، وفضلنا في التعنت ده والاقصاء بدا يستمر بشكل تصاعدي الى ان وصلت لشهر 6. اكتشفت ان مرتبي اتشال، اكتشفت ان انا يعتبر مش موجود، موضوعاتي ما بتنزلش، فعرفت ان هم خلاص قرروا التخلص. وقتها السيد البدوي مع رئيس مجلس الاداره وقتها محمد مصطفى شردي والسيد عبد العاطي قرروا التخلص من اسامه السويفي عشان ما يسببش ازعاج اللي هو كان ضد المجلس العسكري، واكيد هيسبب لنا ازعاج في الفتره دي. على اي حال يعني انا مستعد ادفع ثمن اي ثمن، مش مشكله خالص، في سبيل كشف الحقائق. معتصم بقالي 10 ايام في نقابه الصحفيين من يوم الثلاث قبل الماضي، معتصم يعني اعتصام مفتوح، وبهدد بالاضراب عن الطعام ان شاء الله رب العالمين ما لم يتم تحقيق كافه مطالبي اللي هي انا مش رافعها عشان نفسي، مش بقول ان انا عايز ارجع اتعين في الوفد، لا، انا بقالي 13 سنه صحفي، بشتغل سنه 2000 وعندي ارشيفي بيثبت ذلك، واشتغلت في الوفد مده زيادة عن سنه ونص، ولكن انا مطلبي اعتصامي هنا في نقابه الصحفيين لتطبيق لائحه النقابه اللي بتقول ان من حق اي صحفي يشتغل لمده 6 شهور ممارسه مهنيه في جورنال مصري ان هو يتعين. فبالتالي انا بطالب نقيب الصحفيين ونقابه ومجلس نقابه الصحفيين ان هم يطبقوا اللائحه على واحد زي بقاله 13 سنه شغال في الصحافه، يطبقوا اللائحه على مئات الصحفيين اشتغلوا وتعبوا وكشفوا حقائق، وفي النهايه محطوطين تحت مقصله رؤساء مجالس اداره ورؤساء تحرير اللي ليهم مصالح خاصه مع ناس في النظام، فبالتالي ممكن يقصوا او يعملوا فصل تعسفي لاي صحفي. انا بطالب مجلس نقابه الصحفيين بالتحقيق الفوري مع محمد مصطفى شردي رئيس مجلس اداره ورئيس تحرير جريده الوفد اللي نشر خبر في جريده الوفد بيقول ان انا مشيت عشان اشتغلت 9 شهور، وما يعرفش هذا الكذاب وما يعرفش هذا الافاق وما يعرفش هذا المنافق ان هو في النهايه في حاجه اسمها ارشيف يثبت ان انا بشتغل بقالي سنه و7 شهور، وانا قدمت شكوى لمجلس نقابه الصحفيين، اطالب مجلس نقابه الصحفيين بالتحقيق فيها، اطالب بشطبه من نقابه الصحفيين، وان شاء الله في قضيه برضه هرفعها، ولكن في النهايه مطالبي عامه تعيين كافه الزملاء المهنيين المحترمين اللي ارشيفهم بيثبت ان هم فعلا ناس بيشتغلوا صحافه حقيقيه بجد، وفي النهايه يتطبق عليهم اللائحه ان هم بعد يشتغلوا 6 شهور.